السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا كامل لاباس. بصحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله بالهنا. موني محضر لكم ميثود نيميريك، هي المات 5 باسكو تقريبا السبيسياليتي تاع الاس تي كامل يقراوها. كنت قبل درت لكم المات 4 المات 4 قلت ندير لكم فيديو على المات 4 وفيديو على المات 5 اللي هي المات 5 هي نفس الميثود نيميريك، وهكذا كي شغل ندير لكم بالتناوب. داكوغ، كاينه حاجه ثاني، لا ميثود نيميريك هي نفسها الاناليز نيميريك. جو بونس كاين جامعات يقول لها اناليز نيميريك وكاين يقول لها ميثود نيميريك، شوفي نفس المصطلح. داكوغ، نفسه. هي اللي جايه عندنا تقريبا هنايا كامل اللي هي المات 5. داكوغ، حنبدا بشابتر 0 باش نعرف حتى انا ميثود نيميريك هذه شنو فايدتها وعلاش نقراها بزاف. شابتر 0 اللي اسمه لي زيرور دو كالكيل إلي approximation. داك واش معناتها لي زيرور دو كالكيل اللي هما اخطاء الحسابات؟ شوفوا، كاينه حاجه الرياضيات راها ما كاينش حاجه فيها كيما نقولوا تقريبا صحيحه. البليبار تاع الحسابات تاعها راه مجرد حسابات تقريبيه فقط. الحسابات التقريبيه هذه هنا لا ميثود نيميريك هي اللي تعاوننا باش نتحصلوا على الحسابات التقريبيه، لان البليبار كنجي نحسب حاجه تخرج غلطه 100% ويصرى لي فيها اخطاء كارثيه. مي وشنو لا ميثود نيميريك اللي هي اناليز نيميريك هي اللي تعاوني باش نتخلص من هادو تسهل لي توصلني شويه لقيمه تقريبيه معقوله كيما نقولوا. فوالا، هبدا بالانتروداكسيون. شوفوا، نبدا لكم الانتروداكسيون هذه اللي كاينه في الكورس، ومن بعد نزيد نحاول نتفرع لكم اكثر ونفهمكم شنو هي الميثود نيميريك. فوالا، راكم بالفرنسي نحاول نترجم لكم ولا نلخص لكم. داكور، تبعوا معايا بيان. واش يقول لك؟ نبدا بالانتروداكسيون. une partie importante de l'analyse numérique. الجزء المهم في l'analyse numérique consiste donc à contenir les effets des erreurs ainsi introduits. d'accord. الجزء المهم بزاف في هذه الاناليز نيميريك وشنو هو نحاولوا نقصوا من هذوك الاخطاء، كيما نقول contenir des effets de erreur ainsi introduit. داكوغ، نحاول هذوك كي مثلا ندير حساب في حاجه معينه يخرجوا لي اخطاء. الاناليز نيميريك واش راح دير لي انا هنايا؟ تحاول تحتوي لي هذوك لي زيفات دي ايرور، تحاول تحتوي لي هذوك التاثيرات نتاع الاخطاء. اصبروا نكمل لكم هذه الجمله. اون سي مقدمه. داكوغ، اون سي ان انترودوي. داكوغ، هذه هي مهمة الاناليز نيميريك، ولا الحاجة فيها المهمة بعدا هي أن تقلل لي ولا تحتوي لي احتواء، يعني تنقص كما نقولوا من تأثيرات هذوك الأخطاء اللي تكون مقدمة على واش يقولك اون سي qui provient de 3 sources principales. هذو الأخطاء يكونوا يقدموا لنا على 3 أشكال، يعني قادر تلقى على الشكل الأول، ولا قادر تلقى الأخطاء على الشكل الثاني، ولا على الشكل الثالث، ولا تحاول تحساوي من حساب الإيرور تاعك. داكور. introduit qui provient de 3 sources principales. داكور. دونك انا ديريكتومون بلا ما نكتب جو بونس عندكم الكل، ولا دوك نحطهم لكم في صندوق الوصف اللي هما هادو 3 sources principales. 3 sources principales هما كاين 3. داكور، كاين 3 هادو لي ايرور. نحاولوا نكتبهم في 3 كيما هكا، ومن بعد راح نشرحها لكم كل واحده وحدها. داكور، عندنا الاولى اللي اسمها لي erreurs de modélisation. هذا السورس الاول نتاع الاخطاء. داكور. الثاني اللي اسمه لي erreurs de représentation sur ordinateur. Représentation sur l'ordinateur. داكور. والاخر اللي هو اسمه
les erreurs de truncature. D'accord. Les erreurs de modélisation اللي هما أخطاء النمذجة. داكوغ موديليزاسيون النمذجة كيما نقولوا موديل هو تصميم وهكايا. داكوغ. والثاني لي زيغور دو ريبريزونطاسيون سي اورديناتور، هذا يكون مثال على مستوى الميكرو كمبيوتر. داكوغ. والاخرى لي زيغور دو ترونكاتور، هذه ما حتى بالترجمه وما تفهموهاش، لازم حتى كي نشرح لكم راح تفهموا واش معناهم. راح نبداو. قبل قلت لكم نفهمكم هذه لانتروداكسيون اللي كاينه في الكور. نحب نفهمكم برك لا ميثود نيميريك هي وشنو لا باز نتاعها، وشنو هي اصلا. يعني بعد ما كملتها الان هذه الانتروداكسيون خاصه بلي زيغور دو كالكول الى ابروكسيماسيون. داكوغ. حابه انا نهضر لكم وشنو لا ميثود نيميريك. داكوغ. الميثود نيميريك هي في الحقيقه هي الجبر. تقولوا شنو الجبر فسر الماء بالماء. الجبر وشنو هو اللي قريناه في الابتدائي. واش قريناه في الابتدائي؟ قرينا الضرب والقسمه والناقص والزايد. هذه هي الجبر، هذه العمليات الحسابيه كما نقولوا لهم. هو شنو مثلا؟ هو يعطيك ايكواسيون ديفيرونسيال، ولا يعطيك الانتيغرال، ولا يا اخي هادو هما معقدين ياك. لازم انا نحاول نبسطهم على قد ما نقدر باش نخرجهم عدد بسيط، نخرجهم هكا. شغل كي نبدا نبسطها كيبقى لي بالزايد وبالناقص. شغل المهم على الاخر يبقى لي حاجه بسيطه خلاص، جست تبقى لي حاجه شغل غير اعداد وكنت نجمعهم ولا نطرحهم ولا نضربهم ولا لو كالكا. نفس الشيء مع الايكواسيون ديفيرونسيال اللي قريناها لاني باسي ياك. هذا حوايج معقده. انا واش نحاول ندير لهم؟ انا نخدم بلا ميثود نيميريك. لا ميثود نيميريك تحاول تبسطهم لي بدرجه يعني رهيبه باش نوصل للجبر. داكور. شوفوا نكتبها لكم هنا باش تبسط عليكم اكثر. هذه الميثود نيميريك كيقول لك ميثود نيميريك هي نفسها الجبر. داكور. هي نفسها الجبر. داكور. الجبر قلتوا لي الجبر تقولوا لي بون شنو هي الجبر؟ الجبر اللي هي العمليات الحسابيه. كيما الزايد، كيما الناقص، كيما القسمه، كيما الضرب. يعني هادو العفايس الساهلين اللي قريناهم من قبل. فوالا. دونك لا ميثود نيميريك هذه هنايا واش دير؟ مثلا يعطيني مثلا في كيما قلت لكم هي تخدم مع هذه لا ميثود نيميريك تخدم مع العمليات المعقده. عمليات معقده هذو كيف من كيما ليكواسيون ديفيرونسيال، تخدم ثاني مع الانتيغرال، باسكو هذو على بالكم بلي راهم كيما نقولوا لي زوبيراسيون كومبلي. الانتيغرال هذو كيفاش ديرهم؟ تحكم تحولهم، باسكو هو كيما قلت لكم لا ميثود نيميريك تحول لك الحوايج هذو المعقدين للحوايج سهله ياك. ثم العمليات المعقده واش دير لهم تحويل اللي هو نقولوا لها كونفيرت. لواش تحولهم العمليات حسابيه بسيطه. يعني نشرح لكم بالعربيه حس راح نقرا ابتدائي بليسونسيال تفهم. يعني نحاول درت لكم بالعربيه ونشرح لكم بشويه مي معليش. كونفيرتي الى عمليات حسابيه بسيطه. هذه لي زوبيراسيون باش نحسوا شويه بالفرنسا، باش نحسوا روحنا برك كبرنا. لي زوبيراسيون complexe et là les opérations simples. هذه هي لا ميثود نيميريك.
ما تكسروليش طانكم ما بالو. هذه لا ميثود نيميريك تحكم لك عمليه معقده كما قلنا ليكواسيون ديفيرونسيال ولا الانتيغرال تحولها لوبيراسيون سامبل خلاص. واش قلنا لوبيراسيون سامبل كيما هادو هما العمليات الحسابيه البسيطه هادو هما داكور. هذه هي لا ميثود نيميريك. فوالا دوكا تقولوا لي فوالا دوكا قلت لنا لا ميثود نيميريك هي كيما شرحت لكم دوكا بصح باش ندخلها في لي زيغور. دوكا انا جست حولت من عمليه معقده لعمليه حسابيه سهله خلاص باش ندخل لي زيغور. علاش انا اصلا نقرا على لي زيغور؟ فوالا هذا هو السؤال اللي نورمالمون تطرحوا انا كي كنت نشرح لكم في هذه العفايس. انا دوكا كي نجي نحول من الاوبيراسيون كومبلكس لاوبيراسيون سامبل زعما ما يصراليش اخطاء. راهو برك في هذه مادام قلت لكم من قبل بلي الرياضيات اغلبيه عملياتها تخرج فيها اخطاء، هذه حاجه مفروغ منها. انا كي نجي نحول كندير ترانسفورماسيون من دي زوبيراسيون كومبلكس لي زوبيراسيون سامبل ميصرا والو زعما ديريكتومون تحصل على زعما عمليه حسابيه خلاص صحيحه وخلاص نو. هذا ترانسفورماسيون يصرا في الجابه في لا ميثود نيميريك يخلف لي زيغور. وهذه هي علاش راح نقراو على لي زيغور داكور. فوالا كما قلت لكم لي زيرور هذو من واش يجيو الترانسفورماسيون. وهنايا راح نقول لكم الثاني كما قلت لكم قبل كي تجيوني هذو لي زيرور لا ميثود نيميريك الخدمه تاعها الزاويه واش راح دير لازم تقللي من هذو الاخطاء. هذا ما كان بالنسبه لكم ديجا هنايا الهدف من الميثود نيميريك كما كتبتها لكم الفوق. نيميريك هو وشنو؟ هو التقليل من الأخطاء. أنا ديجا ندير لكم هكا يصراولنا لي زيرور شغل درنا لي زيرور داكور. التقليل من الأخطاء الناتجة عن واش؟ عن ترانسفورماسيون. هذا الهدف الاساسي الثاني لا ميثود نيميريك انه تقلل لي من هذوك الاخطاء اللي يحدوا لي من ترانسفورماسيون من لي زوبيراسيون كومبلكس لي زوبيراسيون سامبل. وكاينه حاجه ماشي هي تقلل برك من الاخطاء تقلل ماشي راح تنحي دوك الاخطاء طول المهم تقلل لنا منهم يبقاو دوك لي زيرو نسبه يبالك 6% 8% خير ما يكون نسبه 80% ولا 90%. هي تقلل برك مستحيل راح نوصلوا يعني حاجه صحيحه خلاص. دوكا لي زيرو دو موديليزاسيون. شوفوا لي زيرو دو موديليزاسيون بلا ما نقولكم داك الخرطي تاع الفرنسي ونشرحكم بالعربيه ايتو ندير لكم مثال كسا نروحوا لهذاك كسا نشرح لكم بالكلم. ايا مثلا عندنا دركا عندنا واحد حاب يروح للبلاصه نعصب مثلا هذا امير. لي زيرو دو موديليزاسيون هي اخطاء النمذجه. هذا امير حاب يروح للصيف وانا نعتبره مثلا من جميله ولا من العلمه اي نعتبره من العلمه داكور. هذا امير حاب يروح للصيف ياك. واحد نقول لك انا دوك انا حاب نحسب له لو طون اللي حيستغرقوا من العلمه للصيف. فوالا نقول لكم انا كيفاش غنحسب هذا لو طون. كل واحد كيفاش راح يجاوبني بصح بلي بارت تاعكم كيفك رياضيا راح يقول لي نديرو بهذيك القانون تاع دي تساوي في في تي يعني مسافه تساوي لي السرعه في الزمن. هذا قانون حفظناه ملي كنا في السيام. فوالا نقول لكم انا فوالا حاجه صحيحه بصح علاش ما درتوش احتمالات واحده اخرى. هو صحيح هذا القانون بصح الواحد كيما نقول يدير بزاف احتمالات كما قلت لكم احتمالات ولا نماذج بزاف القادر هذا لو طون يزيد ولا قادر ينقص. تقولوا لي شنو هما الاحتمالات ولا شنو النماذج اللي يكون اللي راح يخلي هذا لو طون ينقص ولا راح لو طون هذا راح يزيد. رغم اول حاجه بالك يدير براجات كون يلقى البراج ويبقاو يديروا له مع يلقى براج ويحبس بالطوموبيل وبالك يحبسوه هو يبقى
أيا يديروا له انكيت، ولا مثلا قادر يلقى امبتياج اللي هو الزحمة ازدحام تاع المرور هذاك. دونك انا هنا يا اخي لازم نحسبهم هادو زوج في لو طون، باسكو مثلا باغا طبعا لو طون يزيد، مثلا كان بيناتهم نص ساعة حيزيدو يضربو 5 دقائق، ولا تا سيركالاسيون راح نحسبوها كونت لومبتياج. فوالا دونك لازم نحط بزاف احتمالات، نحط بزاف، ولا منقولش احتمالات، نقولو نماذج. نموذج قادر القنبلة لونباج. فوالا يفيني بزاف، قادر هنا راح نحط نماذج ونحاول. وثاني كاينه السرعه فيتاس، قادر الفيتاس تاعو يزيد قادر ينقص. هي امبوسيبل زعما من ثم من العلمة حتى للصديق زعما يبقى فيتاس واحد، مستحيل. هي باينه باللي قادر يزيد قادر ينقص. دونك هذاك القانون ما راحش يخدمني بزاف، ما راحش يعطيني لو طون اكزاكت، ما راحش يعطيني هذاك الوقت كيما نقولوا اكزاكت، يعني مش بعرف نقول بالعربي اكزاكت كما نعرفوها. كما قلت لكم ثاني، قلت لك السرعه قادره تكون ماهيش ثابته. لازم هنا لازم ندي النموذج اللي يكون اكثر ملائمه، النموذج اللي يكون يعاوني تاع الصح بعد باش نقلل من الاخطاء. داكور. دونك هذا هو خطا النموذج، هذا هو باسكو لازم هو عندي بزاف نماذج ونحاول ندي النموذج اللي يخدمني صح. داكور. فوالا. دونك كيما قلت لكم هو لي زيرور دو موديليزاسيون اللي هو الخطا النموذجي. درت لكم عليه مثال دوكا، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. دوك نقرا لكم بالفرنسي ونحاول نشرح لكم شنو ما كاين نشرح لكم شويه بالعربيه وراح تفهموها بيان. جو بونس بلي من هذا المثال تكونوا فهمتوها. داكور. Les erreurs de modélisation. Comme leur nom l'indique, provient de l'étape de mathématicien des phénomènes physiques auxquels on intéressé. شوفوا هذه لي زيرور دو موديليزاسيون خاصة بفينومين فيزيك. داكور. بصح وقتاش يصرالي هذا ليرور كي نوصل هذيك ليطاب ماتيماتيسيان، يقول لي مثلا ندرس في ظاهرة فيزيائية. انا بديتها الفيزياء ومن بعدها وصلت للحسابات. انا مادام وصلت للحسابات فاش راني في المات. داكور. كي نوصل هذيك ليطاب ماتيماتيسيان معناته راح يصرالي ايرور. داكور. هذه هي ليرور دو موديليزاسيون في البدايه نتاعها. دونك عندي حاله فيزيائيه اللي كما ذكرتها لكم هذا وين تاع حساب الزمن، هذه راني في الفيزياء. ومن بعد كي بديت نحسب دونك راني في المات ياك، بس كي نوصل هذيك وين راه المات راح يحصل لي خطا في الحسابات. داكور. Cette étape consiste à faire ressortir les causes les plus déterminées des phénomènes observés. قالك الشغل انا دركا هذيك الظاهرة اللي عندنا نحاولوا نحطوا لها أسباب باش نحدوها، لأنه قالك affaire ressortir les causes les plus déterminées. نحاولوا نحدوا هذوك الأسباب اللي يكونوا الأكثر تحديدا للظاهرة نتاعي. داكور. وبعد واش قالك observer et le mettre sous le forme d'équation، ونحاول نحطها على شكل معادلات. فوالا كيما كنت قلت لكم قبيله، المعادله تاعي وشنو هي دي تساوي في لا تي. هذه واش معناتها الهضره اللي كنت نهضر فيها انا هذا وين. دوك انا حابه نحسب بالزمن، كاينه معادله حابه نحطها وديرها مكان. ومن بعد شوفوا واش قال لكم. Si le phénomène observé est très complexe، إلا شفتوا هذيك الفينومين تاعكم تكون معقدة شوية، il faut simplifier et négliger ces composants qui paraissent moins importants qui rendant les résolutions numériques trop difficiles. C'est ce que l'on appelle l'erreur de modélisation. إلا شفتوا هذيك الظاهرة تكون معقدة بزاف، لازم انا هنايا نحاول نبسطها. وقتاش نلقى هذوك العفايس اللي ما نحتاجهمش، المكونات اللي ما نحتاجهمش نحاولوا نيجليجي هذيك نيجليجي لي سي كومبوزون. ومن بعد نحاول باش تخلي لي كيما نقولوا تخلي لي هنايا كيما قال لك هنايا روندو لو ريزوليسيون نيميريك ترو ديفيسيل، باش هذوك العفايس اللي يخليو لي
نخليو لي هذه واش اسمها الفينومين تاعي تبان صعبه، نحاول نهملهم ما نحتاجهمش باش تخلي لي الدقه الرقميه تاع ديك مع الاخر تخليها لي تخليها لي سهله، تبقى تخليهاش صعبه. داكور، هذه هي لي زيرور دو موديليزاسيون. دوك انا نشرح لكم بالكتابه تفهموا شنو درت ريزيمي ليها. داكور، قلت لكم انا واش قلت لكم اول حاجه واش قلنا تكون خاصه فينومين فيزيك ياك. دونك عباره فينومين فيزيك. فينومين فيزيك هذه الظاهره الفيزيائيه اللي راح ندرسها. داكور، وين ما وصلت ليطاب ماتيماتيسيان. داكور، وين وصلت ليطاب mathématicien يصرى لي erreur de modélisation. أنا غير نعوج في الكتبة معليش. وين وصل ليطاب ماتيماتيسيان راح يصرى لي erreur de modélisation. داكور، فوالا هي دار هذه الفينومين فيزيك. حنا قبيله باش اعتبرنا اني راح نروح نحسب حنحسب الوقت. فوالا دونك ومن بعد هنايا واش قلت هذه هذه ليطاب ماتيماتيسيان تحاول هي تتمثل في انها تبرز لي لي كوز لي بلي ديتيرميني دي فينومين اوبسيرفي. تحاول توري لي دوك الاسباب مهم بلا ما نعقدوها. observer et les mettre sous le forme de équation. يحاول يحطها لي على شكل ايكواسيون كيما كيما القبيله هذيك دي تساوي في على تي. يحاول في الاخر يعطيها لي على شكل ايكواسيون. داكور، هذه ليطاب دو ماتيماتيك. هذه ليطاب ماتيماتيك تحاول كما قلت لكم تحدد لي فينومين observer et le mettre sous le forme de équation. نكتبو directement mettre sous forme de équation. دير لي معادله لهذه الظاهره. داكور، طبعا للظاهره اللي راح ندرسها. داكور، نديرها لي على شكل ايكواسيون. بصح وشنو مثلا هذه الظاهره جاتني معقده كيما قبيله واش قلنا توصلكم نجي نحسب لوطو بعد شفتو واش ظهر لي من بعد كاليباغاج سيركالاسيون ظهر لي والسرعه قادره تزيد وقادره تنقص. دونك ظهر لي فيها بزاف تعقدت لي الظاهره. كانت تبان لي مره ولا كي حطيت جوست انا الايكواسيون اللي كانت تبان سهله ايا من بعد ظهروا لي هذوك الاحتمالات وهكا. تقول هنا وشنو تولي هذه الفينومين تتعقد. داكور، ومن بعدها وشنو نقول لك لما هذه قادر كاين ظواهر قادر جست ما تعطي لها ليكواسيون ديك وتحبس ما تكونش معقده. قادر هذيك ليكواسيون اللي تعطيها لها تخدمها وصايب ماشي من بعدها تولي تصرا فيها تعقدات وهكا كيما هذه الظاهره اللي قلتها لكم قبيله تعقدت لنا من بعد. دوك انا سامبليفيها ونعطيها النموذج اللي راح يلائمها بزاف. داكوغ، جاك ستيلو فينومين اوبسيرفي اي تري كومبلكس. مثلا ديك الفينومين
دوك غادي دخلتي للجمله واحده اخرى. فينومين، نكتب لكم سي اذا هنا، اذا قلت لكم الظاهره اذا كانت قدر وصلت انها في ليطاب ماتيماتيك عطيت لها ايكواسيون ما صرا فيها حتى تعقدات، هنا بنحبس. بصح اذا الفينومين نتاعك فينومين جي تري كومبلكس، تري كومبلكس، انا هنا لازم نبسطها، داكور. il faut simplifier et négliger، لازم نبسطها ونحي الحوايج لا ما نقرأ كما ذاك بالفرنسي نشرح ساكبيه، نحي العفايس اللي راح يخليو الدقة الرقمية صعبة. دونك اول حاجة لازم نسامبليفيها، نيجليجي لي كومبوزون، نحي نيجليجي سي كومبوزون، نحي لافايس اللي حيخليو الدقة الرقمية صعبة. وثاني نقولوا ان دوك لافايس نخلي الفايس اللي ما همش مهمين نورمالمون نكتب الفايس اللي ما همش يعني العفايس هذيك الزايده نحاول نحيها انا، يعني نيجليجيها داكور ونبسطها. دونك هذه هي لي زيرور دو موديليزاسيون. جست دوك نروحو لي زيرور دو ريبريزونطاسيون سيغ اورديناتور. présentation sur l'ordinateur. شوف نشرح لكم ثاني نبسطها لكم داكور. هو لا لونغاج تاع الاورديناتور ما تعرفش الاسماء وما تعرفش اصلا الارقام، ثاني عندها سيستم محدد تخدم به اللي هو سيستم دو بينير داكور. كاين ديسيمال وكاين دوك حنبدا وحده هي نشرح لكم بينير باش تفهموا داكور. مثلا هيك كما قلت لكم ما تقراش الاسماء وما تقراش مثلا الاعداد. مثلا دوكا تعطيها عدد 180 ولا 190 ما تقراش هكاك، نو. سيستم بينير هذا يعرف غير الزيرو والواحد، هذا ما يعرف الزيرو والواحد داكور. هذه اللغه نسميوها اللي قلت لكم لغه الكمبيوتر نسميوها ريبريزونطاسيون دو سيستم بينير داكور. لي بينير معناتها ثنائي. كيما قلت لكم مثلا يا سيدي انا نعطي 980 داكور، هو ما يكتبها، ما كيجي يحللها ويقراها، ما يقراهاش 180 يقراها لي 0 باسكو بينير يخدم غير مع الزيرو والأ. ايس نورمال دوكا نعطيتو عدد دوكا ما حيديرش بروبليم باسكو باين عدد عطيتو 180 يبدا كتبها لي 0 1 ايتو. من بعد راح نشرحها لكم. البروبليم ماشي هنا، البروبليم عطيتو عدد 20 عطيتو 1/8 ولا 1/2 ولا 1/3. هنا البروبليم وهنا اللي راح يصرى لي زيرو في طابلو ولا ما راحش يصرى باسكو عدد نورمال واحد جوست يحلله لي ويكتب له على شكل زيرو ولا لا سيستم بينير. بس كي نعطي عدد 20 هنا اللي راح يصرى فيه البروبليم حيصرى لي زيرو. نروح نعطيه قلت لكم انا عدد مثلا 1/3. هو كيدير في الكالكيلاتريس ولا الكالكيلاتريس تاع الاورديناتور راح يخرج لي 1.0 0.3 بزاف ثلاثات ياك درجات. هذا العدد ماهوش منتهي خلاص، يعني يبقى هذيك 3 تبقى تمشي ما على بالش حتى قدها رقم بعد الفاصله داكور. وبصح في الاورديناتور ما يقدرش انا دوكا هو يبقى يكتب لي غير في هذيك 3، لازم هو يحاول يحط حد ميم كيما الكالكيلاتريس ما يقدرش يبقى بثلاثة لانه عدد ماهوش منتهي. سي
سي قلنا نومبر فيني داكور. وقلت لكم لازم يخليه منفعل الاورديناتور هذا كما قلت لكم هو عنده حد يحبس فيه في هذو ثلاثه ما يقدرش يبقى يكمل هو معاهم. كيفاش يدير دوكا هما هنايا في الريبريزونطاسيون بينار يروح يحاول هو يدير يعطيك عدد تقريبي من هذوك الثلاثات اللي راح يبقاو داكور. يعني عدد تقريبي من هذوك الثلاثات يعني عدد معين من هذوك الثلاثات شحال راح يكون. بصح هي في الحقيقه ماهيش ريزلطا اكزاكت يعني كيما كنت نشرح لكم هذاوي لانه راح تكون هنايا هنا راح تكون الريزلطا راح ما راحش تكون صحيح 100% بس هو راح يعطيني حد معين من هذوك الثلاثات حد معين من الارقام بعد الفاصله على بها سميناه ليغور دو ريبريزونطاسيون دو لورديناتور داكور. هذه هي من الاخر هذه ليغور دو ريبريزونطاسيون دو الاخر كيعطيك مثلا عدد 20 ما راحش يعطيك العدد الاكزاكت باسكو السيستم بينار ما يخدمش مع يقدرش يعطيك عدد طويل هذيك الدرجه يعطيك عنده حد معين للاعداد. هنا راح يصرالي خطأ. هذه هي تقدروا نكمل معاها نابغ داكور. تحتاجوا تكسروا رسمه كمان كي الكتابه بالفرنسي كامل دونك اكتبوا برك واش شرحت لكم انايا دوكا. نروحو للتروازيام ايرور اللي هي ليغور دو ترونكاتور داكور. لي زيرور دو ترونكاتور. فلي ايرور نسيتها ديزولي ليسونسيال راكم على بالكم بلي لي زيرور دو ترونكاتور. فهذه ليغور دو ترونكاتور كاينه واحد لا ميثود يقول لها تايلور داكور. هذه لا ميثود نقدروا بها شغل نروح نرومبلاسيو هذيك ليكواسيون ديفيرونسيال هذيك ليكواسيون اللي تكون ديجا هي معقده تكون نحاولوا شغل نرومبلاسيوها بطريقه اناليتيك طريقه اناليتيك نرومبلاسيوها بواش بايكواسيون الجبريك كما هذه نفس اللي شرحت لكم في البدايه كما قلت لكم الالجبر ولازم نحولها من وحده معقده لكم ايكواسيون ديفيرونسيال الى ايكواسيون الجبريك. هذه هي نحاول نعوضها بواش ايكواسيون الجبريك بس هي ديجا معقده وحنبسطها. هذه هي وطبعا راح يصرالي اخطاء بس في الاول ثاني قلت لكم كل ما ندير ترانسفورماسيون راح يصرالي اخطاء داكور. اي ترانسفورماسيون عندها ريزولطا داكور. اي ترانسفورماسيون عندها ريزولطا الايرور فيها مادام درت ترانسفورماسيون معناته راح يصرالي اخطاء كما قلت لكم. اي ترانسفورماسيون عندها نتائج معناته كما نقولوا الضريبه هنايا نتاعنا في لا ميثود نيميريك شنو هي لي زيرور. الضريبه زعما شنو هي لي زيرور. هذا هما لي زيرور اكتبوا برك واش راني نفهم فيكم لما صراحه داك الخرطي تاع الكتابه كامل تاع الفرنسيه جو بونس اقراوها الاولى اللي قلتها لكم بصح حسيت شغل طولت هكا في الفيديو ايتو ما كنتو ما اقراوها وشت الشرح اللي نشرح لكم فيه اكتبوه وعاودوا تقارنوه من هذاك الشرح تاع الفرنسي با بلوس. نروحو دوكا ديفينيسيون نوسيون دو ايرور داكور. définition donc notion de erreur واش قالك soit x un nombre et x étoile in approximation d'accord. اي عطاني هذا x هذا نمبر وعطاني x étoile c approximation de ce nombre معناتها
approximation de son nombre. هو القيمة التقريبية للإكس. برك تلقاو إكس هاك فوقها إيتوال معناتو القيمة التقريبية لهذاك العدد. داكور. تبقى بالعربية القيمة التقريبية للعدد إكس. أي باينة. بعد باش قالك l'erreur absolue est définie par l'erreur absolue. واش هو؟ مهم هذا قرينا العام اللي فات، واش بونس ما قرينا في السمستر هذا اللي فات. l'erreur absolue واش هو؟ ايا قولوا لي بلا ما تستناوش رانا نكتب لكم. داكور. est définie par ايا قولوا لي. ايا انا قرينا هكا قريت العام اللي فات. ايا اللي هو كما قلت انا نرمزو للدلتا اكس اللي هو لا فالور ابسولي. ركزوا ابسولي. فالور ابسولي لو نومبر هذا اكس فوا اكس ايتوال. ايا طبل. هذه هي. هذا هو ليرور ابسولي. هذا هو ليرور ابسولي. سهل وباين. داكور. ليرور ابسولي اللي هو دلتا اكس واش تساوي لا فالور ابسولي. اول حاجه هي اللي ديروها معناها ليرور ابسولي هو الفرق ما بين القيمه الحقيقيه اللي هي اكس والقيمه التقريبيه اكس ايتوال. داكور. وهي ديما تكون موجبه. ديما موجبه سيرتو انه لا فالور ابسولي. دونك كيقول لكم لا فالور ابسولي واش تكتبوا له الفرق. ماشي تكتبوا له اللي حنكتب لكم بالعربيه. تكتبوا له اكس ناقص اكس ايتوال. حساب ماشي اكس. حساب واش راح يعطينا الفرق بين القيمه اي هذه قلت لكم القيمه الحقيقيه من الحقيقيه اكس والقيمه التقريبيه ايتوال. وديما تكون موجبه. اصلا باينه اللي ما نكتبها لكم باسكو باينه ما بين لا فالور ابسولي. وكاينه واحده اخرى نقولوا لها ليغور ريلاتيف. ليغور ريلاتيف. ليغور ريلاتيف شو يقول لك سوا اكس. انا باقا نشرح في الايرور ريلاتيف ولقيت لا فيديو اصلا صراحه بس عند ليرور ريلاتيف ليسونسيال. ليرور ريلاتيف نرمزوا لها بالاو اكس اكس ايتوال. هي واش تساوي الفرق ليرور ابسولي على اكس. طبعا لا فالور ابسولي تاعني دونك هي دلتا اكس على اكس. ومن بعدها نديرو هذه كيما هكايا هي بالتقريب هي نفسها دلتا اكس على لا فالور ابسولي دو اكس ايتوال. اصلا باينه مادام هذه القيمه التقريبيه تاع هذه معناته نفس هذه القيمه التقريبيه تاعها. فوالا باينه. فوالا. ثاني كاينه حاجه بديهيه. مادام نقسم حاجه على حاجه واش راح تعطيني؟ بلا راح تعطيني نسبه. يعني تكون تخرج لي بهذيك البورسونتاج كيما هكايا. على بها واش سميناه ليغور ريلاتيف. داكور. باسكو هي باينه مادام قسمت حاجه على حاجه باينه بلي راح تعطيني نسبه. سي بور سا سميناها خطا نسبي. داكور. وهي شوفوا تعطيك شغل قيمه تكون 0 حاجه من بعد تروحوا تضربوها في 100. داكور. من بعد تروحوا تضربوها في 100 باش تعطيك بالنسبه. وقالك de plus on multipliant par son pourcentage on obtient l'erreur relative en pourcentage. باش يعطيها لك بالبورسنتاج تضرب في 100. اللي هو ليغور ريلاتيف الخطأ النسبي.
مي داكور، لانه اصلا هي من الاحسن ماشي نقول لك باش نعطيها لك بالاخر ظروف في المية. ديجا نسى اصلا ديريكتومون ظروف في المية ونعطيها انا ديريكتومون بالبورسونتاج، ما تخليهاش 0,. داكور. نجي نشوفها. نقول لكم ثاني حاجه، شوفوا في العلوم اللي نتعاملوا بها ضكا صعيبه بزاف باش تلقى قيمه حقيقيه، صعيبه. البليبار تاعهم مثلا في الغولاتيف هنايا راني نخدموا بدلتا اكس على اكس ايتوال. داكور. البليبار تاعهم يخدموا بهذه، فوالا وي هذه. داكور. باسكو حاليا الصعيبه كيما قلت لكم مثلا وكاله ناسا. داكور. ايا زوينكم اكتشفنا نجم، ومن بعد كيبداو يدرسوا هكا لازم هما يشوفوا شحال هذا النجم يبعد عن الارض. داكور. يوليو هما شحال يبعد عن الارض بنسبه كيفاش يقولوا لها بنسبه ضوئيه. هما يبداو يدرسوا هكايا بعد يعطيونا واحد القيمه. نتوما من نيتكم زعما من البعد على ذاك النجم على الارض بنسبه ضوئيه زعما تكون قيمه حقيقيه، زعما حسبوها صح هكا وبين ديك القيمه اللي عطاوها لنا زعما صح حقيقيه وباينه هكا باللي صح هذاك هو البعد. سي امبوسيبل كيفاش يحسبوا من الارض للنجم والبعد كبير بزاف. بين ما كي يعطيونا هذيك البعد يعطيونا قيمات تقريبيه. هذه هي واش راني نقصد لكم بلي راهم ديما يديو القيمات التقريبيه. القيمه الحقيقيه صعيب بزاف باش يلقاوها، والبليبار زعما يلقاوهاش. سي امبوسيبل، راه واعره بزاف. هذه هي. داكور. دوك قلت لكم نعطيكم برك كيفاش نحسبوا ليغور ابسولي وثاني ليغور ريلاتيف. قلت لكم ليغور ريلاتيف اي خاصه بالنسبه مثلا حاجه تزيد وحاجه تنقص. مثلا نقولوا نسبة الوفيات مثلا في الجزائر ياك يا اخي يكون بالنسبة مثلا زادت بنسبة 10% نقص ب5%، هذا هو ليغور ريلاتيف. داكور. بالنسبة ليغور ابسولي هو سيتان كونتيتي ميزوري، هو عبارة عن كمية مقاسة. مثلا نعطيكم مثال، مثلا عندي شكارة تاع دقيق. داكور. شكارة تاع دقيق، هاي ديك الشكارة توزن 10 كيلو. داكور. دوك عطيني القيمة التقريبية تاعها وشنو اكس ايتوال وشنو اخي نقدر نعتبروها 9.98 9.99 دي القيمة التقريبية تاعها. ياك نعطيكم دوكا كيفاش نحسبوها. دلتا اكس. داكور. واش قلت لكم دونك ليغور ابسولي ابسولي كما قلت لكم هي كميه مقاسه. داكور. مثلا قلت لكم نعتبر مثلا شكاره تاع دقيق، مثلا اعتبرنا اكس مثلا تساوي 10 كيلو. لازم تكون قيمه مقاسه. اكس ايتوال شحال نعتبرها 9.98 طبعا كيلوغرام. ياك مقاسه كما قلت لكم تكون بالكيلوغرام، تكون بالمتر، المهم تكون قيمه مقاسه. داكور. هاي زيدو نحسب انايا دلتا اكس نديرو 10 هي القيمه تاعي القيمه الحقيقيه ناقص 9.98 شحال راح نلقى 0.02 كيلوغرام. هذا هو لو ليغور ابسولي. داكور. نروح نزيد نحسب ليغور ريلاتيف. ندير 0 اللي هو او اكس وش يساوي 0.02 ونقسمو على 10 شحال يعطيني 0.002. كيما قلت لكم ما تخليوش كيما هكا وضربوه ديما في المية. داكور. ديما لازم يخرج لك البورسونتاج. وليد نزيد نضربها في 100 شحال تعطيني 0.2. فوالا هذه هي 0.2. بون نحبس عند هذه ليطاب. المره الجايه ان شاء الله راح بون وصلنا لنهايه الفيديو. راح نحبس هنا. المره الجايه ان شاء الله نكمل لكم واش بقى من لا ميثود نيميريك في الشابيتر 0.
نقراو شيفر سينيفيكاتيف وهذوك لي سيستيم دي بينير و ايتو. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. عطيوني ارائكم انتقاداتكم في كومونتير، وثاني شاركوا مع صحابكم ومحبابكم كي الناس ما، وسقسوني في كومونتير الا ما فهمتوش شي حاجه. سلام.